ايوا يا المشاهدين، اليوم غنقدم لكم تمساح مع الاخت صباح. تنجيبو تمساح ماركة لاكوست. ايوا كما عارفيني ما كاين عاد تيتيز ولا ريني، يهنيني من خليني. جدة يا جدة، اش بغيتي عندي يا بنتي؟ بغيت تسكتي يا قلبي. نهضرت هاد البياسه من القيصريه غنصيبو بها التقليه وما كاين عاد التهليه. شكون شرا لك هاد لاكوست؟ خدا ليا حبيبي جويعه، خليه ليا زوين وحنين، تهلا فيا بهاد التمساح مسكين. مزيان. ايوا يا جدي راه جويعه قريب يجي يخطبني، عندك ترفض ليه. يلا نمشيو نتحركو نعمرو شي برات عاد هاتي، يلا. واخا جدي. ايوا يا المشاهدين، كما شفتوا دبرت لكم على الساطه، هذه هي الساطه ديالي، وضربوا لي على الابتسامة. وتشد التمساح تتخوي عليه الماء وتشدو بالانامل ديالها، تبقى تقشر فيه، تقلبو واش باقي حي ولا ميت، تبقى تحيدي الحراشيف ديال الكراشيف. من بعد ما ريشاتو تتشدو تتغسلو مزيان. جويعه I love you. تجيب برتقال وتفاح تتقردو على طريقه السفاح تارودانت، وتتقرد بصله، فلفله، سيترونه، البصله، المعدنوس، حريقي، توم تاع زريقي. تضربهم ضربه واحدة تتزلعهم، ها تشوف تزيد الزرنيخ، تلوح لاكوست، تتلوح عليها الخلائط، تخوي عليهم الخل تاع المازوت، ماء العينين، وتتزيد ضامه البنه ديال التماسيح، دردر مليحة وكمون، تضيف عليهم ماء جلب الحبيب، تتحرك داكشي بيديها العفيفتين. تبعوني يا المشاهدين. وتمشي حبان وتتجيب ياجور وتديه وتتقد واحد القبر، تدور عليها الحجر، وتتجيب الشاليمو وتتشعل الفاخر، ماركة الاخر ديال الاخر. صوبنا واحد الحديد تاع الساسي وتتغطيه بالالومنيوم وتتحط فوقو البياسه. جدو جدو، وضربوا لي على لاكوست بهاتت، طلعات bonne occasion. فين وصلت لاكوست ديالنا؟ انا تنطاشيها جدي على طريقه الصليب، هز معايا من تما جدو. لاكوست مسكينه تعذبات وحلات فمها. 1 2 3. وصباح تدي التمساح فوق القبر وتدي له عملية تشريح، تدي له المينيكير وتتنغزو بواحد الموس وتشوفوا واش نعس ولا باقي فايق. وضربوا لي على لاكوست طلعات haut de gamme، صدام haut de gamme. اليوم غياكلك جويعه. ومن بعد تدهنو بزيت الحلبة، تتخوي عليه الكمون، التحميره، الزعفران، شوية الجنجلان، تخوي عليه البصيله. ساعدني يا جده. وتتشدو تديه لمائده الافطار. وصباح تتهلا في جدو وتتعطيه الفخذ ديال التمساح. كول يا جدو. بطبيعة الحال ما تتنساش راسها وتتاخذ الفخذ الاخر. تبارك الله عليك شحال بنين. شوف يا جدو، هاد لاكوست يصيفط جويعه راه d'origine وراه حكمها من الاولين، ما تختيش سول كاترين، ناقصاكن ناقصاكن تما تضربوا الماكن. كا جدو ضرب لك هاد الفلكه تحيد بداك الحكة. علمك الطيبي بحال هكا صباح. واش شاف جويعه؟ واش شاف جويعه حبيبي ديالي، ولا علم طيب لاكوست ندرحها. ايوا يا المشاهدين، كانت معكم صباح الساطه ديالي. واش خلاها خويا برقلاو، حنا رجال فيما مشينا مازال الايام تلاقينا، واللي ما عرفناش بلا ما يحكم علينا، ونهار جينا للزونه راه حبيتينا، نخصاقن نخصاقن ايا كوبنهاغن. ايوا تما حبيبي راه ضربوا المواقن بيكس.